يا هلا والله حبايب قلبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله كلكم بخير. رجعنا لكم في جديد، مقطع جديد. جبنا لكم بضاعة مال محل، اراويكم بضاعة. بعد البضاعة استوني فتحتها ونسيت اصور. خلنا اراكم كم قطعة جبنا. نعول هواي، كلش نعول هواي. هواي قالوا لي راوينا النعول. جبت لكم نعول، نعول او نعل. باع هذا صدق نعول يكرم. باعوا، اكو ناس تعاني شنو من السير. السير يقولون قوي، ايه بس بالشتاء. هسه احنا بالشتاء، وشوف شوف شوف بعد وطبي. باوله هذا قياس 41، هذا بيه كل القياسات. هذا كارتون كامل كل القياسات عندنا. هذا خلينا نشوف بعد شنو عندنا، ايش عندنا قوي. اطلع لكم اليوم عندنا قوي. هذا وقع شباب. شوف هاي القطعة نفس هذا، بس هذا اللون الاسود مطرز بابيض وعلى الطرقة كخفة full. اذا مو خفيف ريشة لا تاخذ. okay شوفوا عندنا الحليب، هذا الحليبي او نقول عندنا هذا ورد الحليبي. باعوله نقلبه هيك شباب. الانستغرام والتيك توك دائما انشر ستوريات بالفيس. okay فيس وانستغرام وتيك توك انشر، تابعوني بيهن. بالفيس اسمه حسون فلوق، بالتيك توك اسمه فلوق، باليوتيوب بالانستغرام اسمه حسون فلوق، ومكتوب موجود بالوصف ال user. هذا user راح اخليه هنا user ي. باعوا قطعة يا ولد. عندنا سدني ثلاث موديلات بس. دقيقة يا ولد نرجعها واسوي لكم غير ديكورات يا ولد. عندي بقر رصاصي، رجع ذني بالكيس عمود ما تصير هوسه. اريد عمود قطعة قطعة اطلع لكم اعرض لكم. okay خلنا نرجع ذني بالكيس ان شاء الله. شباب بس اريد اصور كذا تجيني، ما اعرف ليش. الصبحية كلها قاعد كل شي ما عندي، والبضاعة موجودة جايب قبل اسبوع اني، بس ما فاتح هسه كذا قاعد تجهيزها، ما ادري ليش. وشباب بي هذا اللون بعد، بس قلبي هذا اللون، هذا اللون باوله نفس مواصفات هذا. يا ولد هذا الشريف فتحته، عنده هذا الشريف راح اطقه. شوف ايش بيه هذا الشريف. اريد لي واحد يصورني بس ماكو واحد جاي يصور. شوفوا شوفوا هذا القطعة شنو ولا بعد قطعة. سير رجالي يجي من 40 ل 45. اشوفكم الوانه، شوفوا بي الوان ولا لا. هذا لون والله حلو. بارد اسود بسير يجي هذا قياس من 40 ل 45. حشيكم هسه عندنا هذا اللون الاسود بجوزي، عندنا الاسود حبيبي. انا اشوفكم بعد شو عندنا لون. هذا نفس اللون، هذا نفس اللون. هذا ورد بيه بس لونين، كلش حلو هذا اللون بالذات، هذا اللون وهذا اللون. بس احلى شي هاي البارز القاعية مالته حلوة. okay خلنا نرجعها اشوفكم غير موديلات. شباب هسه طقيته ونسيت ببالي راح التصوير كلش. اجا واحد مدري هو ولا هذا ولد. خرجونا قياس صغير عمود احلى. لكم ليش اختار الصغير احلى. هذا 43. شوف هذا شنو نوع شكله. كده معود. اولا يا ولد طبه هذا. شوف يا ولد بعد طرقه، بعد الشكل، بعد البتشب يا ولد. يا ولد كخفة فول. خلينا نلبسه ونشوفه. هذا قياس 43، قياس كبير. خلينا نلبس. لازم انا يا ولد صراحة لبسته تخبل، الله شاهد. يكرم الله ما اقدر اعلم. كرام الله لبسته الا بفوله. يا ولد هذا شورت طب مثل ما نقول. شوفوا هذا ينزل سفنجة حاطين جوا، مو شنو. عندنا هذا اللون، شوف بعد شبيه الوان. الرصاصي، خلينا نشوف الرصاصي. الرصاصي اعتقد نفسها بس اللون نفس الشيء هو. او كل كرتون يجي نفس النوعية بس يجي الالوان. باعوا يا ولد نفس مواصفات هذا. الهم طبي. عندنا هذا اللون، وعندنا هذا اللون. خل نشوف بعد شبيه الوان. اوه احلى لون الاسود بابيض، احلى لون. okay يا ولد. هاي القطعة يا ولد. عندنا هذا اللون بعد طريقة هذا شعركم هاي لزقة. هاي الوكالة باولة. خفة فول. هسه عندنا يا ولد هذا اللون، عندنا هذا اللون، وعندنا هذا اللون. خلينا نشوف بعد شبيه الوان. في الازرق، في الازرق، خلينا نراوي الازرق. ازرق ابوي ازرق. وعندي يا ولد احذية مطلوبة هسه راح اراويكم. يمكن اعتقد عندي ذني لو ما عندي اشوف لكم. يا ولد نفس الشيء، نفس الشيء، نفس الشيء، نفس مال هذا الثاني. هذا لون وهذا لون، 2 4، لأن 4 ألوان راويتكم بها. خلنا افتح لي غير واحد راويكم. okay يا ولد نعل بس ذني موديلات حلوات صورت لكم اياها. عندي ذني احذية مطلوبة راح اراويكم. جبت موديلين احذية مطلوبة راح اراويكم موديلين. اشوف هذا اللون شنو. wow ابوي وعلى اللون يا ولد. احلى لون اعتقد هذا من راح شوف. خلينا نشوف شنو الالوان بعد بيه ونقيمكم يا لونه حلو. هسه عندنا هذا احمر بابيض، داخل احمر. هذا قياس 42. يجي هذا يا ولد من 40 لل 45. كل القياسات متوفرة. ما اذكر اسعار عمود الفيديو ما نحضر. خلنا نزوم عليه شوي، خلنا نعدلها. هذا لون، رايكم اللون الثاني شنو هو؟ اللون الثاني حلو، ازرق ليموني داخل غالب. حلو خوش قطعة صراحة، بس الابيض صدق احلى. اوه الاسود، اسود داخل اسود بيه هيك ذهبي وسلفر. كلش حلو. لاني وريت ثلاث الوان، عندي بس اللون الابيض احلى واحد بينا الصراحه. يعني اللون عندها طقيت قبل شويه ما صورت لكم، راح اصوره. هذا اللون، هذا نوعية تختلف، هاي اغلى وهاي ارخص. هاي ما اعرف، ما اقدر اذكر الاسعار لان ينحظر مقطع. شباب، اتمنى من عندكم تكتبوا لي ارائكم، شنو اصور لكم، يعني شو اصور لكم، تحبون اصوركم بالمحل، بضاعة، نعيل، كيف ابيع وكيف يعني كيف روتيني اليومي. هواي موديلات، يعني هواي تفكيرات. احب اصوركم من الصبح لليل شو اسوي بالمحل، يعني اقدر انصب الكاميرا واخليه من الصبح لليل مفتوح الكاميرا، ما عندي كل شيء. okay، عندي هواي نعل، اجي جبت هذا الموديل باعو، هذا موديل، عندي راكب بين موديلات، وعندي بعد موديل، انا رايكم هذا الموديل وهذا الموديل. لا يمي اثنين، ذين موديلين. هذا طفل مو شبابي. راويتكم هسه، راويتكم النعال الرجالي، هذا شبابي. وهذا الموديل باع النقش هي حلوة كلش. عندنا هذا الموديل يختلف حسب كل من سعره، تجون المحل وتدللون. يقول بس انا من ما ابي. باع هذا الموديل، نعدل شوي ال zoom. هذا الموديل عندكم هذا الابيض نفس هذا. اورد هنا نهاية الفيديو، لا تحبون اصوركم كل النعل. هسه عاد اصوركم كم موديل، وعنده موديل هذا، عنده هذا موديل هم يختلف، عنده هذا موديل صغير كلش هم نفس هذا بس حجم اصغر. لا تحبون اصوركم احذية ما احذية، عندي ذن هواي نوعيات اجيب، يعني اريد اسال وضع خير من الله. عندي هاي، عندي هذا، عندي هذا، وعندي هذا، وعندي هذا، وهذن جواهن هنا ولهنا وصلنا نهاية الفيديو. هذا يا ولد، خاف يقولون ما اجيب بضاعة انا، wow هذا كله لا لازم اجيبه انا. لهنا وصلنا نهاية الفيديو، ان شاء الله عجبكم الفيديو، واتمنى منكم تعلقون شو اسوي لكم. شباب، من اقول لكم انا عاني بالتصوير تقولوا لي لا، 5000، من اقول لكم عاني بالتصوير تقولوا لي لا. شفتوا شباب، سوكم سمعت الصوت زك في الوقت. يعني هسه انا بالمخزن وساد البردة والعالم الصيح يسوي لها هسه. يا ورد، احب كل ما تكتبون ارائكم، كل ما يصير له حافز. كم تعاليق اكو، استمر استمر شويه، سوات لي واس. اريدكم تعلقون شنو الاجابه، اسوي لكم شو تريدون اسوي لكم، وانا اللي احبه اصوره لكم. كل ما تعلقون وترتبون انا اصور لكم. خلنا رايكم المحل نظرة، شو تريدون يا ولد؟ عندي ازاي حتى تراكيز، نعيل، احذية، نعال، هالكات، يعني ذاك صورت كل محل اني. و bye.